شد ستاره. عملنا لكم مفاجأة، مين بقى هيلحق المفاجأة اللي احنا عاملينها؟ يا بسمة ووسام، انا جيت ابعتوا لوسام او بسمة. انا بقول ايه بقى؟ انا بقول ايه اللي قلت دلوقتي؟ بقول ايه دلوقتي؟ كده كده كده. يجوا الادمن بس وهبدأ على طول. ما شايفه الكومنتات. انا كاتبه ايه على اللايف؟ كاتبه ايه على اللايف؟ هنبيع بكام دلوقتي؟ مش دلوقتي على فكره، لسه قدامكم ساعتين. انا هفتح على الشغل العروض ده يا جماعه، هيكون الساعه 6. معاكم الساعه ساعتين الا تلت، ساعتين الا تلت، عشان الناس بقى اللي عايزه بعد الظهر دي. انا عملت لكم حبه عروض جامدين، مش حبه كتير كتير، بس انا الكومنتات مش ظاهره عندي اي حاجه. حد موجود؟ حد موجود؟ حد يقول لي ان هو الصوت والصوره تمام؟ ردوا عليك يا جويس؟ رن عليهم لو سمحتي، وبعتي لمرنا. هو الكومنتات عندي مش مفيش كومنتات يا جماعه. حد موجود في الفيس؟ يلا عاملين لكم عرض 25 جنيه اي قطعه اطفال موجوده. 25 جنيه عاملين على جزء كبير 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 حريمي فوق 350 قطعه ب 50 جنيه. هتشوفوا الكميه بنفسكم، هتشوفوا الكميه بنفسكم. على كل الاطفال 25 جنيه على فوق 350 قطعه حريمي عاملين عليهم 50 جنيه. يا جويس رني عليهم. اوكي طيب، انا هبدا يا جماعه في الاطفال. هبدا في الاطفال. بصوا الجاكيت ده 25 جنيه، 25 جنيه. بصوا السعر اهو 25 جنيه. بصوا التحفه 25 جنيه. بصوا الجاكيت ده 25 جنيه اهو. الجاكيت ده ليكي قطعه في الاطفال. الجاكيت ليكي قطعه في الاطفال 25 جنيه. بصوا ال 50 جنيه هنقول ممكن ليكي 5 قطع. ال 50 ليكي 5 قطع، هم عددهم كتير مش مشكله، بس الاطفال ليكي قطعه واحده بس. بصوا الاطفال اهو 25 جنيه، ده كمان 25 جنيه، ده كمان 25 جنيه. بصوا الجاكيت الفرو ده 25 جنيه، ده كمان 25 جنيه اهو، ده كمان 25 جنيه. فرع القربة مصر الجديدة قدام حرية مول. العرض ده هيبدأ الساعة 6، يعني بعد ساعة ونص تقريبا. وخلي بالكوا خلي بالكوا العرض بيخلص بسرعة، اللي عايز يجي الساعة 6. بصوا اهو 25 جنيه، ده كمان 25 جنيه، ده كمان 25 جنيه. البلوفر التحفة ده 25 جنيه. بصوا ده كمان 25 جنيه. بصوا الجاكيت 25 جنيه، ده كمان 25 جنيه. اي حاجه في الاطفال 25 جنيه. بصوا 25 جنيه. بصوا التحف حلوه قوي قوي قوي. الكومنتات معلقه عندي على فكره في الفيسبوك، مش موجوده خالص. العنوان في مصر الجديده القربة قدام بوابه حريه مول، محل بيلس يا جماعه. بصوا الجاكيت ده ب 25 جنيه. الجاكيت ده ب 25 جنيه. بصوا هو ده حريمي ولا اطفال؟ بصوا 25 جنيه اهو. شايفين بلوفر تحفه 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 25 جنيه. بصوا هم 25. بصوا
25 جنيه، ده بلوفر اطفالي اهو، حلو قوي قوي قوي. ده كمان 25 جنيه اهو، ادي الجاكيت 25 جنيه. فين الجون؟ بصوا البلوفر ده خطير خطير خطير. بصوا هوريكم عامل ازاي ب 25 جنيه. بصوا بصوا 25 جنيه اهو، حلو قوي قوي قوي. 25 جنيه. شوفوا ده كده. بصوا 25 جنيه اهو. دول في العرض صح؟ لا 25 جنيه اهو. 25 جنيه اهي، 25 جنيه اهي. ده كمان 25 جنيه، واحدة اهي تاني. بصوا 25 جنيه، ده كمان 25 جنيه. يمين ولا شمال؟ بصوا السويت شيرت التحفة ده هاند ميد كده، شايفين هاند ميد كده ب 25 جنيه. العرض ده هيبدأ الساعة 6 المغرب النهارده، ماشي؟ 25 جنيه. محدش يجي يسأل يا جماعة على العرض بكره، هو العرض ده النهارده. ادي 25 جنيه. العرض بيخلص بسرعه، تعالي الساعه 6 هتاخدي العرض اللي انت عايزاه. بصوا 25 جنيه، ده كمان 25 جنيه، ده كمان 25 جنيه، ده كمان 25 جنيه، ده كمان 25 جنيه. في بعض القطع القليله 25 حريمي حريمي. بصوا لكن كل الاطفال 25. تمام. هتيجي الجاكيت الحريمي هتقولي بصوا بقى جواكت، بلوفرات، بنطلونات، بردجات، فساتين. في حاجات فيهم زي شيلين ب 50 جنيه. مكاني في مصر الجديدة القربة قدام بوابة حرية مول محل بيلس. بصوا بقى، بصوا الجاكيت اللي ب 50 جنيه الحريمي 50 جنيه. بصوا 50 جنيه. بصوا ده كمان الجاكيت ده 50 جنيه، ده الحريمي 50 جنيه اهو. شايفين البليزر ده 50، الجاكيت ده كمان 50 جنيه، ده كمان 50 جنيه اهو. ده كمان الجاكيت الجينز التحفه ده 50 جنيه، ده كمان الجلد ده 50 جنيه، ده كمان 50 جنيه اهو، ده كمان 50 جنيه. كل المجموعه دي 50 جنيه الحريمي. انا بقول لكم في اكتر من 350 قطعه حريمي. 50 جنيه 50 جنيه. بصوا 50 جنيه اهو. ده كمان جاكيت جينز اهو 50 جنيه. بصوا جاكيت بات كده 50 جنيه. ده بليزر اهو 50 جنيه. ده كمان ده اطفال يا جماعه 25 جنيه. ما تخلوش بالجنيه علشان بصوا 50 جنيه. بص شايفين جاكيت زي كده برضو 50 جنيه. بصوا سويت شيرت زي كده 50 جنيه. بلوفر ده تحفه اهو، حلو قوي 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 زي كاب كده. شايفين؟ بصوا قولوا لنا الصوت. بصوا 50 جنيه اهو. شايفين ده 50 جنيه يا جماعه. شايفين عامل ازاي؟ تحفه تحفه تحفه. الحرف كمان ده بصوا 50 جنيه اهو. ده كمان 50 جنيه. سويت شيرت يا جماعه بصوا اللي هي بيبقى نازل كده اهو 50 جنيه. بصوا الكاب ده، الكاب ده ب 50 جنيه. بصوا الحلاوه تحفه. الكاب ده 50 جنيه. بصوا كميه بلوفرات وبلوزات وشميز بصوا كل ده هيكون 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه اهو. ده كمان 50 جنيه. العرض هيبدا الساعه 6. انا الكومنتات واقفه في الفيسبوك مفيش اي كومنت. لو في اي حاجه يا بسمه ابعتي لي واتس عشان اشوفه. حاولوا ترفعوا اللايف يا جماعه. كومنتات واقفه. ايوه هي يا دوبك عملت حاجه ظهر. شيمو مساء الفل. انا شيمو اللي لسه شايفه الكومنت بتاعها. بصوا يا جماعه العرض ده 25 جنيه على كل الاطفال، 50 جنيه على فوق 350 قطعه حريمي. هتتعمل الساعه 6 الساعه 6 يعني بعد ساعه ونص في فرع القربه. مكاني في مصر الجديده القربه قدام بوابه حريه مول محل بيليس. عايزه تتابعي اكتر ادخلي على الفيسبوك بعنوان دوري على بيليس فود براندز. احنا الصفحه بتاعتنا دي. بصوا اهي كل ده 50 جنيه اهو. ده كمان 50 جنيه. انا كنت 50 جنيه. بصوا وده اللي انت قلت لها تعمله مش هو ده؟ طب ماشي. بصوا 50 جنيه. بصوا التحفه ده رجالي 50 جنيه اهو. بصوا ده كمان بلوفر تحفه 50 جنيه.
البلوفر ده كمان 50 جنيه. تقايل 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 حلوه قوي قوي قوي، 50 جنيه. ده كمان البليزر 50 جنيه. البلوفر ده كمان 50 جنيه. لا مفيش رجالي، هو كانت القطعه دي بس رجالي يعني. لا لا عادي. بصوا 50 جنيه. بصوا مفيش رجالي، لا الرجالي هعمل لكم في خلال اليومين الجايين تاني. حاضر. بصوا 50 جنيه اهو، شايفين؟ ده كمان البلوفر ده تحفه 50 جنيه. بصوا 50 جنيه. ده كمان السويت شيرت ده 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. الشميز ده 50 جنيه اهو. ده كمان اهو 50 جنيه. ده رجالي اهو، للرجالي اللي بيجي بقول 50 جنيه. هم قطعتين بس الرجاله لحد دلوقتي. بصوا 50 جنيه. بصوا 50 جنيه بس ما تجيش عليهم مخصوص، لان ما تجيش عليهم مخصوص علشان هتلاقيهم خلصوا. هاخد يعني. بصوا 50 جنيه البستاش ده كمان 50 جنيه اهو. ده كمان بلوفر 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه اهو. ده كمان سويت شيرت تحفه 50 جنيه. ده كمان فستان اهو 50. بصوا 50 جنيه اهو. ده كمان كاردش كده حلو قوي 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه اهو. الكاردش ده تحفه تحفه 50 جنيه. فستان زي كده 50 جنيه. في رجالي؟ لا مفيش رجالي. والفيسبوك برضو وقف الكومنتات تاني. مكاني في مصر الجديده القربه قدام بوابه حريه مول، محلي بلس. وسام بسمة حطي لي لو سمحت العنوان في التيك توك عشان اثبته. بصوا شايفين اهو 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. مش مشكله هاتيها النهارده. بصوا ادي بلوفر اهو 50 جنيه. بصوا 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. ده كمان 50. انا سريعه، خلي بالكوا عدوا ورايا الكميه قد ايه. 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. الشغل ده هيكون الساعه 6 يا جماعه، هنفتح عليه الساعه 6 في فرع القربه. معاكم ساعه ونص عشان تقدروا تتحركوا. انا بعمله اهو بدري علشان الناس اللي جايه من بعيد تلحق العروض. العرض ده النهارده الساعه 6 يا اسماء. النهارده الساعه 6 معاكي ساعه ونص عشان يبدا. بصوا احنا قافلين على الجزء ده، ما بنفتحش غير الساعه 6 عليه. بصوا اهو اهو 50 جنيه تحفه 50 جنيه. خطير خطير خطير. ده كمان ده رجالي على فكره او حريمي. حريمي عشان في سوسته من ورا اهو، شايفين؟ 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. بصوا 50 جنيه كميه كبيره. فوق ال 350 قطعة، فوق ال 350 قطعة الحريمي غير الأطفالي. المحل اسمه لسه يا جماعة. احنا هتلاقونا جنب كيكي ريكي على طول اللي قدام حرية مول في مصر الجديدة. بصوا 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. بصوا ده كمان 50 جنيه اهو. ده كمان 50 جنيه اهو. ده كمان 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه اهو. حلو قوي. بصوا 50 جنيه. 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. بصوا مجموعة كبيرة جدا جدا. 50 جنيه اهي البيج سايز. مش عايزة دي بلوزة كده 50 جنيه. بصوا ادي 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه بليزر بلوفر كده 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. بصوا سويت شيرت زي كده 50 جنيه. البلوفر ده كمان 50 جنيه اهو. تعالي عندكم عدل. بصوا 50 جنيه اهو اهو. بصوا 50 جنيه شايفين تحفه اهو. ده كمان 50 جنيه اهو. ده كمان 50 جنيه. شايفين الفستان ده 50 جنيه. السويت شيرت ده 50 جنيه. مجموعه كبيره جدا جدا جدا. لا ده بتاعي، ده بتاعي التيشيرت ده بتاعي. بصوا 50 جنيه اهو. ده كمان 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه اهو. ده كمان 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه اهو. مجموعه كبيره جدا جدا 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. بصوا كميه كبيره جدا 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 50 جنيه اهو. فستان حلو
ده كمان سويت شيرت مهير كده 50 جنيه اهو. العرض يا جماعه هيبدا الساعه 6 ان شاء الله، هيبدا الساعه 6. شايفين 50 جنيه. مكاني في مصر الجديده الكوربه قدام بوابه حريه مول محل بيلس. الناس اللي بتسال على العنوان، مكاني في الكوربه في مصر الجديده قدام حريه مول يا جماعه، جنب كيكي ريكي على طول، محل اسمه بيلس. بصوا شايفين اهو 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. العرض ده النهارده بس، العرض ده النهارده الساعه 6. بصوا كل ده 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. بصوا 50 جنيه اهو. ده كمان 50 جنيه. بصوا مجموعه كبيره جدا جدا. بلوزات سواريه كده 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه الفستان. ده كمان حلو قوي قوي 50 جنيه. بصوا ده كمان 50 جنيه. ده كمان 50. ده كمان 50 جنيه. بصوا ده كمان 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. بصوا المجموعه قد ايه 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. ما تعدوش عدد كبير قوي 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه اهو. بصوا 50 جنيه. ده كمان 50 جنيه. متنزلين تحت عشان ما تطلعش كده. ده 50 جنيه. بصوا الشغل عامل ازاي. بصوا الشغل اللي عليه عامل ازاي. تحفه تحفه تحفه. فيسبوك واقف في الكومنتات بتاعتي. بصوا اهو هنفتح الساعه 12. اتعودت معلش. بعد ساعه ونص الميعاد الساعه 6 النهارده يا جماعه. ال 50 جنيه. بصوا 50 جنيه النهارده. 50 جنيه النهارده. 50 جنيه النهارده الساعه 6 اهو. 50 جنيه النهارده. بصوا شايفين 50 جنيه اهو. 50 جنيه اهو. حلو قوي قوي. 50 جنيه اهو. شايفين 50 جنيه اهو. حلو قوي. طب اعملوا لافات، طب اعملوا اي حاجه عشان انا مش شايفه الفيس عندي واقف. بصوا الليجنز 50 جنيه. السكارف ده 50 جنيه. الشورت ده 50. الشورت ده كمان 50. الليجنز ده 50 اهو. ده كمان 50. الجيبه دي كمان 50. البنطلون ده 50. بصوا حلو قوي من على الجنب. فستان 50. فستان كمان 50 اهو. بصوا ده كمان 50 اهو. حلو. في شغل تاني كتير يا جماعه، بس احنا يعني اختصرنا اللي موجود عشان لسه البنات هيسعروا الحاجه الساعه 6 ان شاء الله هنفتح عليها. ميعادنا الساعه 6 النهارده. العرض 25 على الاطفالي و50 على الحريمي، حوالي 350 قطعه او اكتر كمان. هنستناكم ان شاء الله في فرع الكوربه. يلا باي باي.